حلم متكرر جدا انك دايما تايه في الحلم، لا عارف تروح ولا عارف بيتك فين ولا عارف انت رايح فين. دايما بتجري من شارع لشارع، طالع من سلم لسلم، عمال تدف وتدور، انت مش عارف اروح ازاي. حتى الناس اللي بتسألها في المنام تلاقيها ناس بتضللك، تقولك امشي لحد اخر الشارع ولف مش عارفة فين واطلع هتلاقي الجامع، وتبص تلاقي نفسك في مكان تاني، وتكتشف في المنام ان اللي قبلك ده في الرؤية كان شخص مضل. الاحلام من النوع ده وتكرارها يدل على تعطيلات يمر بها الرائي. ممكن يدل على انك مش عارف توصل لاهدافك في العموم ومحتاج تشتغل على نفسك احسن، او تعرف تميز الطريق اللي انت ماشي فيه. ممكن تكون مش عارف تروح تاخد كورسات هنا ولا تعمل ايه، ولا تروح دراسة كذا ولا تسافر كذا، ده هيجيلك برمز التوهان في المنام. لكن احيانا في الرؤية تدل على الاصابة الروحانية. يعني ناس كتيرة جدا من اللي عندها حسد او سحر بتشوف انها تايهة في الحلم، وبتلاقي نفسها من غير حذاء، وبتلاقي نفسها ماشية في طين، وبتلاقي نفسها ماشية تحت الشمس وعرقانة وحرانة. اللي بيميز الرؤية هي أحداثها، وعلى حسب سياق الرؤية بنعرف الإصابة اللي عندك ولا عندك مشاكل نفسية من نوع تاني.